البارح وين كنت؟ في الدار. الله ما سالني. في الدار. في دار كمان. إيه. اوه. ايه. هل باش تكذب؟ مانيش نكذب. لا رحت الحنة. ما رحتش. اوه. ايه. قلت تدوس معك ساعة. لا. لكن ما تدوس. ما دوسناش. شو اللي كان يسقي في الليل؟ مانيش عارف. لا مش عارف هذه لازم مانيش لا. عارف، انا كنت راقد الشيخ. راقد. ايه. راقد النوم قعدت راقدين. نوض الصباح على 8 تاع الصباح. 8 تاع الصباح. إيه. شو دير؟ نوض نخرج نتقهوى نخدم. تخدم برك السقاوة هذا ما هذا كان. ما كان. كيف نروح دورة؟ والو. يوم البيت عندنا ان شاء الله. يا الشيخ، يا الشيخ. اه البيت عندنا اليوم. يا شيخ، لا آه والله. يا ما تحكيليش والو. يا الشيخ انا عندي. البيت عندنا اليوم. يا الشيخ وعلى ما درت والو الشيخ. دير حويجه من قبل. ما داير والو شوف الشيخ. واش داير. هو شي ما درت والو الشيخ. اقرب عيطوا نقول شنو؟ علاه بصح، دوز علاه. الزنزانة. حطوه في الزنزانة حطوه. يا ودي وعلاه وعلاه. حطوه في الزنزانة. طلعوا حضارات هذا. ايه دير. يا ودي يا الشيخ انا عبليس. شو تبان؟ قالوا ما كانش. ان شاء الله هيا ربى راسك الشيخ. هذا نديروهم اجمع اللي جبناهم ولا واحد في الحضارات؟ ديروا اجمع اللي جبتوه. وش كي تعدوا نسبه؟ وش كي تعدوا نسبه؟ ديروا السكر الامن. إيه. نسمع الناس نقول لهم انا وانا مش عارف شنو هي. يا.